يعني ايه؟ علشان كله بيعمله يبقى عادي؟ يعني علشان كل الناس ماشية غلط خلاص نبطل نقول عليه غلط؟ امتى بقى الصح بيتحدد بالعدد؟ هو الحق بيتقاس بعدد اللايكات ولا الحلال بيتحدد بالترند؟ يعني لما تقول لحد حرام يرد عليك يا عم كله كده. طب كله كده يعني انت كده تمام؟ يعني مش هتتحاسب؟ يا عم انا مش شيخ، انا حتى مش ملتزم قوي، بس فاهم ان الصح صح والغلط غلط حتى لو انا بعمله. مش معنى اني بعمله ان ابرره واقول للناس يلا عادي، لا، اقول سامحني يا رب مش اتعودت وخلاص. الصح مش بيروح والغلط مش بيتعدل، بس احنا اللي بنتلون، بنطمن ضميرنا ونقول ما كل الناس كده. بس يوم الحساب مش هيبقى فيه ما كله كان بيعمل كده، هيبقى فيه انت عملت ايه، كنت عارف انه غلط طب ليه كملته. انا مش شيخ بس خايف، خايف انام يوم وما اقومش تاني، خايف اقول ما هو عادي واتحاسب ان طمنت نفسي بالكذب. سلام.